السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع هاد ليكزرسيس هذا ونبداو على بركه الله. دونك في ليكزرسيس قالوا لنا تما سوا اكس ان ريال ستريكتومون بوزيتيف. نحاولوا نمونطريو لا كيسيون الثانيه، لا كيسيون ديال الاولى. لا كيسيون الاولى كونسيست شنو؟ مونطري ديك لينيغاليتي pour toute n appartient à n en utilisant le raisonnement par récurrence. Soit x un réel strictement positif, la question italienne نحاولوا نمونطريو montrant par récurrence que pour toute n appartient à n راه عندنا هاد l'inégalité هادي 1 plus x à la puissance n راه supérieur égal مناش من 1 fois n x. مزيان، غير واحد الرومارك عفاكم. فايت في هاد لابليكاسيون هادي درت معكم هاد لينيغاليتي هادي. مزيان، لاحظوا معايا هنايا راه عندي هنا هاد الا هذا راه حتى هو ستريكتومون بوزيتيف. ها هو هادي هاد 1 بلس ا لا بيسونس ان راه هي هادي، غير هنا عندي اكس غير درنا شونجمون دو فاريابل، غير هنا عندي اكس وهنا عندي وتما في ديك لابليكاسيون عندي ا، غير هنا مونطرينا بان هادشي راه سوبيريور من هادشي كامل. لاحظوا معايا هاد الكونتيتي هادي، هاد الكونتيتي هادي راها ستريكتومون بوزيتيف. دونك بويسكو مونطريت هاديك راه صحيحه، دونك راه هادي راه غتكون صحيحه، لان هنا عندي 1 بلس ان ا من اخر هنا غتولي ان اكس، غير تما عندنا الفاريابل هو ا وهنا عندنا هو اكس. بويسكو هادي صحيحه، بويسكو هادي صحيحه دونك هادي غتكون صحيحه. علاش؟ لان ديك الكونتيتي اللي مسيليكسينا تما راها بوزيتيف، هاديك راها بوزيتيف بوغ توت ان ابارتي لان. دونك راه الا مونطريت هاديك نقدر نستنتج هادي. مزيان، دابا انا ما غاديش نستنتج، غندير غنعاود نمونطري هادي ا زيرو. دونك نمشي دابا ليكزرسيس تاعنا. هادي غير رومارك وصافي. اول ايطاب كنديروها في الريكيرونس قلنا هي لينيسياليزاسيون. غنمشي نشوف واش هذه صحيحه بالنسبه لان شنو هي اصغر قيمه، اصغر فالور ممكن ياخذها ان هي زيرو. دونك بور ان ايكال زيرو اون غنمشي نحسب هادي بوغ ان ايكال زيرو، وغنمشي نشوف هادي بوغ ان ايكال زيرو، وغنشوف واش بصح هادي سوبيريور من هادي. الا كانت بصح صحيحه دونك انا درت الفيريفيكاسيون ولا لينيسياليزاسيون. دونك غنمشي نحسب هادي، غنعوض ان بزيرو، دوك تعطينا 1 وغنمشي نحسب هادي. ردوا معايا البال عفاكم. هادي شحال كتساوي؟ هادي راها فورم انديتيرميني. دونك ملي تبغي دير شي حاجه ايكال 1 فوقاش خص تكون هاد الكونتيتي هادي اللي كاينه ماشي زيرو هنا، هاد الكونتيتي اللي كاينه هنا خصها تكون نون نول، لان زيرو لا بيسونس زيرو هي فورم انديتيرميني. دونك هنا بويسكو اكس ستريكتومون بوزيتيف، دونك هاد الكونتيتي هادي 1 بلس اكس غادي تكون ستريكتومون بوزيتيف، دونك راه ديفيرون دو زيرو، دونك هادي غتكون ايكال 1. دابا فاش حسبت لقيت هادي 1 وهادي 1، بويسكو عندي هنا هادو ايكال دونك راه صحيح. دونك كوم 1 هي انفيريور ايكال 1. علاش هادي صحيحه؟ لان عندي هنا او ايكال. مزيان، الور شنو؟ الور هاد لينيغاليتي هادي مالها راها فري بوغ ان ايكال زيرو. ليطاب الثانيه شنو كنديرو هنايا؟ كنديرو سوا كنشوف هنا ان فين ابارتين وغنفيكسي داك الان. دونك غادي نسيبوزي سيبوزون كو غنسيبوزي بي دو ان وغنحاول نمونطري بي دو ان بلس اب. من اخر غنمونطري لامبليكاسيون
P de n implique P de n plus 1 pour tout n appartient à n. درنا هادشي في لا بروبوزيسيون ولا في البرانسيب تاع الريكيرونس. دونك غنسيبوزي بان 1 بلس ان اكس راه انفيرو ايكال من 1 بلس اكس على بيسونس ان. واشنو غنمونطري؟ يمونطرون كو غنمشي لهاد لا بروبريتي فين ما لقيت ان غنعوضها بان بلس 1. ضروري خصني هاد لي بارونتيز هادو على بيسونس ان بلس 1. دابا اشنو غندير لهادي باش نلقى هادي؟ شوفوا معايا، راه عندي هنا لا بيسونس ان بلس 1 وهنا عندي لا بيسونس ان. دونك يكفي هاد باش نلقى هادي، هاد الكونتيتي هادي، هاد المومبر هذا، يكفي انني نمشي لهادي ونضربها في 1 بلس اكس. لاحظوا معايا شنو غندير؟ اون. علاش عندي الحق نقول اون؟ لانني سيبوزيتها. لاحظوا معايا شنو غندير؟ الور نحاول نرجع السطر باش يكفاني ليسباس. نكتب هادي 1 بلس ان اكس غادي نملتيبليها في 1 بلس اكس. هانتوما غتعرفوا علاش. دونك مشيت لهاد لينيغاليتي هادي وغنملتيبلي كامله لينيغاليتي كامله في 1 بلس اكس. واش غادي نغير لوردر؟ لا. علاش؟ لان هذيك 1 بلس اكس راه ستريكتومون بوزيتيف. داكشي علاش ما غيرتش لوردر. دونك اشنو لقيت دابا؟ هادي غنحاول نشرها. دونك 1 فوا 1 غتعطينا هي 1 فوا اكس اللي هي اكس، ان اكس فوا 1 اللي هي ان اكس، و اكس فوا هادي ان اكس فوا اكس غتعطينا بلس ان اكس كاري. هادشي كامل انفيرو ايكال. دابا علاش ضربت هاد لينيغاليتي في 1 بلس اكس؟ باش نلقى هادي، حيت هادي عندي مين باز. دونك غندير لا سوم. هنا انا نقدر ندير على بيسونس 1، غندير لا سوم تاع لي زيكسبوزون. دونك غتعطينا هي 1 بلس اكس على بيسونس ان بلس 1. دونك هنا لقيت بان هادي راه سوبيريور من هادي. دابا باش نمونطري هادي يكفي انني نمونطري بان هاد الشيء، هاد الكونتيتي هادي راه سوبيريور من هادي. الا مونطريت بان هاد الكونتيتي راه سوبيريور من هادي، دونك هادي غتكون صحيحه. الوغ لاحظوا ما غنزيد واحد السطر هنا عندي اكس غادي نفاكتوريزي باكس. دونك اش غادي يبقى لي؟ غتبقى لنا ان بلس 1 اكس بلس ان اكس او كار. ما درت والو، انا غير فاكتوريزيت بهاد اكس هنايا. مزيان. دابا هاد الكونتيتي هادي راه هي هاد. دابا علاش غتكون هاد الكونتيتي كامله سيبيريور من هادي؟ لان هاد ان اكس او كاري راه بوزيتيف. لاحظوا معايا شنو غندير؟ اون ان اكس او كاري راه سوبيريور من زيرو. الوغ دونك غنمشي لهاد لي مومبر بجوج وغناجوتي هاد الكونتيتي هادي. دونك غتعطينا 1 بلس هنا راه بلس 1. دونك 0 بلس هادشي غيعطينا هادشي، وهنا غتعطينا هادشي بلس هادشي راه لا سوم كوميتاتيف. دونك غندير هي 1 بلس مزيان يكون. ما تنساوش هاد، ما تنساوش بان هاد الكونتيتي انا غنزيد هنا يكون 1 بلس هادي راه مونطريتها بانها راه انفيريور من 1 بلس اكس على بيسونس. دونك هاد الكونتيتي انفيريور من هادي، وهاد الكونتيتي اللي هي هادي انفيريور من هادي. دونك راه هادي انفيريور من هادي. دونك راه هادي انفيريور من هادي. وراه هادشي هو اللي بغيت نمونطري. دوك اش بقى لنا؟ ليطاب الاخرانيه. دونك ولا دو d'après le principe
de récurrence, on a pour tout n appartient à n, on a 1 plus nx راه inférieur مناش هادي راه x وهادي راه n. مزيان نمشي معكم دابا لا كيسيون 2. La question 2 قالوا لنا on déduire pour tout n appartient à n étoile. مزيان يلاه تبعوا معايا دابا هنا عندي لا بيسونس ان وهنا عندي لا بيسونس ان. هذه راه مونطريتها عندي الحق نستعملها. هذه صحيحه pour tout n appartient à n وصحيحه pour tout x un réel strictement positif. وهنا شنو بغيت نلقى؟ بغيت نمونطري هذيك 3 لا بيسونس ان سيبيريور من ان. لاحظوا معايا هذا لا بيسونس ان ها هي. دونك في نظركم شحال غنعطي الاكس باش نلقى 3؟ ساشون كو هنا عندي 1 دونك غنعطي الاكس 2. غنعطي الاكس غنرومبلاسي اكس ب 2. دابا السؤال واش هذيك هاد لينيغاليتي هادي واش هادي صحيحه؟ هاد لينيغاليتي اللي مونطريت في لا كيسيون واش صحيحه الا عوضت اكس ب 2؟ هذيك راه صحيحه بوغ توت اكس ان ريال ستريكتومون بوزيتيف و 2 راهي تان ريال ستريكتومون بوزيتيف. دونك عندي الحق نعوض نرومبلاسي اكس ب 2. مزيان شوفوا معايا شنو غندير. on a pour tout x appartient à r étoile plus ou pour tout n appartient à n شنو عندنا بان 1 plus x à la puissance n راه supérieur من 1 plus nx pour x égale à 2. هذه صحيحه كيف ما بغى يكون x un réel strictement positif. دونك اون بارتيكولي غتكون صحيحه الا كان اكس ايكال 2. علاش؟ لان 2 راهي تان ريال ستريكتومون بوزيتيف. دونك عندي الحق نعوض اكس ب 2. الوغ اش غنلقى؟ لاحظوا معايا هذه صحيحه بوغ توت ان ابارتي لا ان. دونك غتكون صحيحه بوغ توت ان ابارتي لا ان ايطوال. علاش؟ لان ان ايطوال راها انكلو دون ان. دونك بويسكو هذه صحيحه بوغ توت ان ابارتي لا ان دونك غتكون صحيحه بوغ توت ان ابارتي لا ان ايطوال. الوغ بوغ توت ان ابارتي لا ان ايطوال حيت لي زيليمون هنايا ماشي نقصناهم ماشي زدناهم نقصنا. دونك بويسكو صحيحه لواحد المجموعه كبيره دونك غتكون صحيحه للمجموعه الصغيره غير خصها تكون وسطها. هنا كاين عندي لانكليزيون هنا دونك هذه صحيحه بوغ توت ان ابارتي لا ان دونك غتكون صحيحه بوغ توت ان ابارتي لا ايطوال غير حيت هنايا قالوا لي ان ابارتي لا ان ايطوال هي راه صحيحه حتى بالنسبه للزيرو صافي. دونك غتكون صحيحه الا كان اكس ديفيرون دو زيرو. دونك غنمشي هنا وغنعوض شنو؟ غنعوض اكس ب 2. دونك غتعطيني 1 بلس 2 على بيسونس ان راه سيبيريور مناش من 1 بلس ان. ما تنساوش راه عوضت اكس ب 2. دونك غتعطيني هنا ان فوا 2. الوغ بوغ توت ان ابارتي ان ايطوال هنا غتعطيني 3 لا بيسونس ان راه سيبيريور من 1 بلس 2 ان. مزيان وراه هادي راها سيبيريور من ان. دونك هادي سيبيريور من هادي وهادي سيبيريور من هادي دونك 3 راه سيبيريور من ان بلا ما نكثر الهضره. ماشي لا كيسيون بي. يلا حاولوا تتبعوا معايا دابا انا مونطريت هاد في لا كيسيون الاولانيه. شوفوا ديك بي الا رديتو البال هنايا عندي لا بيسونس ان ها هي وهاد الان هادي نقدر نقول ها هي. دونك اشنو درنا في نظركم؟ تقدر تجيك ديك الفكره تاع راه عوضنا اكس عوضناها بان حيت تما عطاونا ان
ستريكتومون ان ابارتي على ان ايطوال و اكس راه ستريكتومون بوزيتيف، دونك عندي الحق نعوض اكس بان. لاحظوا معايا، غنمشي لهذه اللي مونطريت هنايا وغنعوض اكس بان ونشوف واش غنلقى هذاك الانيغاليتي اللي كاينه في بي. دونك اش غادي نلقى؟ فيما لقيت اكس غنعوضها بان، دونك غنلقى بان ان بلس ان على بيسونس ان راه سيبيريور من ان بلس ان فوا اكس، غنعوض اكس بان دونك غتعطيني ان كار. دابا السؤال اشنو خصك دير دابا؟ باش تكون ديك البي صغيره اش خصك تمونطري؟ خصك تمونطري بان هادي راها سيبيريور مناش من 2 ان على بيسونس ان، وهادي ما تقدرش تبينها. دونك ديك الفكره تاع نعوض اكس بان راها ما مخرجاش في هاد بي، واخا كتبان بحال مخرجه راه ما مخرجاش، حيت صعيبه باش تبين بان ماشي صعيبه، هادي راه ما صحيحاش ديما، هادي ما صحيحاش ديما. دونك ديك اللعبه تاع نعوض اكس بان ايفيتيها. دونك اشنو غندير هنا؟ الا رديتو البال هنايا في هاد المومبر هذا عندي ان لا بيسونس ان، دونك بحال هنايا في الدينوميناتور عندي ان لا بيسونس ان ودينا على هاد جي مزيان. دونك ان خصها تخرج ليا في الدينوميناتور. دونك اش غندير تمايا؟ غنمشي نعوض اكس هنايا، غنعوض اكس ب 1 على ان، ان سور ان. هانتوما تشوفوا واش غيوقع. لاحظوا معايا شنو نكتب. اون شنو غنعاود نكتب هادشي. pour toute x appartiennent à R étoile plus, pour toute n appartiennent à n, on a 1 plus x à la puissance n راه supérieur من 1 plus nx. إلا رديتو البال في لا كيسيون قالوا لنا اون ديدويغ، من الاخر غنستعملوا غير لا كيسيون الاولانيه. لاحظوا معايا شنو غندير. pour غنعوضوا x ب 1 sur n. داكشي علاش عطاونا في لا كيسيون عطاونا هنايا ان ابارتيال لان ايطوال، حيت هنايا حطيناها في الدينوميناتور خصها تكون ديفيرون دو زيرو. مزيان. وهاد الكونتيتي هادي راها ستريكتومون بوزيتيف، حيت باش تعوض هنايا خص يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف. هاد ان سور ان راه تان غيال ستريكتومون بوزيتيف، دونك عندي الحق نعوض اكس بان بان سور ان اوت. الور هادي صحيحه بوغ توت ان ابارتيان لان، كندوي على الان اللي في الدينوميناتور، دونك غتكون صحيحه بوغ توت ان ابارتيان لان ايطوال. اها اون لاحظوا معايا باش نعوض اكس بان سور، دونك عطينا 1 بلس 1 سور ان على بيسونس ان راها سوبيريور مناش من 1 بلس شنو ان فوا اكس، غنعوض اكس بان سور ان. دونك غتمشي ليا هاد ان مع ان غتعطينا 1 بلس 1 اللي هي 2. نكتب هنا الور دونك هنايا غنرجع الدينوميناتور كوما غتعطينا ان بلس 1 على ان لو 2 على بيسونس ان سوبيريور من 2. صافي واقيلا راه باين لا ريبونس يمكن. الور n بلس 1 على بيسونس n هي غادي نفرق البويسونس، غنطبق هاد القاعده هادي. a على b على بيسونس n راه هي a على n كلشي على b على n. غنطبقها دابا، هادي هي a وهادي هي b، غتعطيني على n على بيسونس n سوبيريور من 2. الوغ هاد الكونتيتي هادي غادي تكون ستريكتومون بوزيتيف، دونك ملي غنديها لهاد الجي ما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لان ديك الكونتيتي اللي ديت ستريكتومون بوزيتيف، ولكن كون كانت ستريكتومون نيجاتيف خصك تغير لوردر. ايوا راه هادشي اللي قالوا لنا مونطريو في لا كيسيون بي. دونك ندير واحد الكونكليزيون. pour tout n appartient l n étoile on a 1 plus n كلشي لا بيسونس n راه سيبيريور من 2 n لا بيسونس n. والله يعاونكم وتهلاو.
فريوسكم.